السلام عليكم المتتبعين العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صحتكم مزيانه؟ كي درتو نتوما وليداتكم؟ صحتكم بخير ان شاء الله. يلقاكم هذا الفيديو بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. اخوتي العزاز، نتوما وليداتكم، مرحبا بكم عندي في هذا الفيديو. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. خوتي العزاز، فين ما كنتو داخل الوطن وخارج الوطن، وجهت تحية خوتي المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب وفين ما كنتو موجودين، كنوجه لكم التحية وكنشكركم ونقول لكم يا اعز متابعين عندي ويا اعز متابعين على قلبي، وكنبغيكم ونحماق عليكم المتابعين ديالي. خوتي من الجزائر، كنوجه لكم التحية من هذا الفيديو اللي طلبتوه مني نهار اللي مشيت شاركت معكم الربيع، فاش كنت نحش الربيع وجبت زوج، فاش كنت راكبه على حاشا وجهكم، قبل ما نقول حاشا وجهكم، كنت راكبه على الحماره والحمار كنت هز عليها الربيع، قلت لي حتى الماء خصك تشاركي معنا فيديو، نفس الفيديو ديال الربيع ولكن خصك تشاركيه معنا بالطريقة ديال الماء. اختاري الطريقة اللي عجبتك اختي كريمة وشاركيها معنا وحنا قابلين عليك. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا كتشاهدوا هذا الفيديو بالصحة والسلامة، ونسلم عليكم كاملين في هذا الفيديو وعواشركم مبروكه. حنا في الايام ديال العيد الكبير ان شاء الله ما بقى والو، حتى هي ان شاء الله راه قريبه العواشر، الله يدخلها علينا وعليكم بالصحة والستر ان شاء الله وطول العمر، ويحفظكم ويحفظ وليداتكم اللي في خاطر شي حاجة يا رب العالمين ان شاء الله توصلها ليه. خوتي العزاز، هذا النهار البرد وراني ماشية نسقي، عندي الجرده راني هذا شحال ما صورتها معكم ولا تسقيتها، وهذا النهار ان شاء الله اختكم كريمة ها كما كتشوفوا راني دايه زوج ديال الفياجات ديال الماء ان شاء الله الا كتاب. يا الفياج الاول كيتمشى وهو الثاني راني راكبه حماره والحمار حاشا وجهكم. ومرحبا بكم عندي في هذا الفيديو. هذا الفيديو تحت الطلب ديال المشاهدين، وسمحوا لي بزاف اللي تعطلت عليكم وهاد اليومين ما حطيتش عليكم، وراكم سولتوا فيا، الله يسول فيكم الخير والله يحفظكم ليا خوتي الحباب والمتابعات ديالي، والله يخطيكم علينا. شكرا لكم بزاف اللي كتشكروني وكيعجبكم الفيديوهات ديال الطبيعة وديال تماره. خوتي غير تماره وفيديوهات بساط، نتمنى من الله تقبلوا عليا وتشاهدوهم لي وتعاونوني عليهم وعاونوني بالدعم ديالكم ودعواتكم معايا. انا يحن عليا الله الروتين اليومي ديال اختكم كريمة ما عندها عليه فين وما عندي فين نمشي عليه. الحباب ديالي بعض المرات اخوتي والله ما لقى اللي صورني هكا يمشي معايا برا، مرات خوتي كيكون وخوتي ما كيكونوش. اختي مشات تقرا الله يسهل عليها، راني ما شاركتش معكم الفيديو فاش مشات تقرا، ما تمشي تعاوني. فاتحة مرت خويا ما بقاتش معايا اللي كانت تصورني، ما بقاتش جاتها فرصة والله يسهل عليها، راها مشات الله يسهل على الجميع. ايوا خوتي كما كتشوفوا معايا الحباب راني غير بوحدي تنتقاتل اختكم مع الوقت، هي انا والوالدة. الوالدة راهم عندها سنانها يوجعوها، راهم مرض اخوتي، دعواتكم معاها مشات كاع تحيدهم، ولكن هم ناضوا فيها الضروس بعيد عليكم، والضروس راكم عارفينهم اخوتي راهم كيحرقوا ما كيبغيوش البرد، وما ما نبغيش نديها البرد وعلى برا ونكرفصها، خصني يكون عندي خويا ولا هكا امين حتى هو مسكره عندي عيا الله يشافي. ايوا قبلوا عليا خوتي العزاز، علاش عطلت عليكم هاد التعطيله وسمحوا لي خوتي حتى لا عاودت معكم الهضرة ولا نش نعاود معكم نفس الفيديوهات. هذا هو الروتين اليومي ما عندي عليه فين، اختكم كريمة ما عندهاش الماء. ودركي كما شفتوا راني وصلت، راني شاده الطريق انا خويا، والله الا انا خويا غادي نسقيو وغادي نسقيو الشجرات كاع يبسوا خوتي، والله الا كاع تفرتو كاع يبسوا لي. ايوا تابعوا الفيديو ان شاء الله يعجبكم ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. تعيشوا فيها بلا ما، والله الا صعيبة بزاف. المشاركين كيعجبهم الطبيعة ويعجبهم الجو، ولكن بلا ما راها ما كتسوى والو. الباديه الا كانت منجمه، فيها الضو، فيها الماء، فيها كلشي موفر، البادية زينه. ولكن الا ما كانش فيها الماء وما كانش فيها الضو، غير هربي منها من احسن. والله الا خوتي الا الكشفه ديال الماء، الكشفه الكحله، والصيف، ووقت الصيف كتكون الحال سخون، الناس كلشي تبغي دوش، الصابون، كتكون نستعملوا الماء بزاف، ماشي كي الشتا. وهي لا في الشتا ولا في الصيف، الا ما كانش عندك الماء تكرفس تكرفس تكرفسي في الشتا، تكرفسي في الصيف، تنوضي اي حاجة ديريها ولا تشتغلي حاجة ولا تبغي تصبري ولا ما تلقايش الماء كتكرهي. خص ضروري تمشي تسعبي وتهزي الكرانات وتمشي تسقي وتضربي شحال ديال الطريق باش تجيبي الماء. ايوا هذه هي البادية خوتي، نتمنى من الله تدعمونا وتعاونونا وبارطاجيو مع اختكم كريمة. الله وعسى حتى انا يحن عليا الله ونحفروا شي بير حتى حنا حدا دارنا، ما حنا الماء راه موجود تبارك الله في البلاد، خصها غير الدعم وصافي يا الحباب. ايوا دعواتكم معنا. درك راني هنا كما شفتوا معايا راني سقيت ورجعت انا في الرجعة. ايوا هنا راني قريبه نوصل. واحد المتابعين قالوا لي كريمة اختي تبقاي تصاوبي الزيف ديالك تزيريه باش ما يبقاش يزعجك ويطيح لك. انا غير ما كنصور اخوتي راني كنلويه. ايوا اختكم كريمة راني كندير العكسه من كنت نشتغل بلا كاميرا، راها العكسه وشده هنايا. علاش ديما دايرة الحجاب ولاويات على عنقي؟ راني غير نبغي نغطي عنقي هكا كيما كنخرج كنغطي عنقي. حتى اليوتيوب خصك ضروري تغطي عنقك، ما تعريش عنقك، زعما راني في الدار كاين انسان يكون يتصور. ايوا شكرا لك بزاف على الملاحظة اللي لاحظتي، وشكرا بزاف على النصيحة اللي عطيتوها لي. اي حاجة كتعطوني فيها النصيحة، نتمنى من الله يحفظكم ويخليكم ليا ان شاء الله. ايوا دركي ها راني وصلت، وهذا الفيديو راه تحت الطلبات ديالكم اخوتي، راه ماشي ديالي انا، راه الفكرة ديالكم نتوما، وانا راني غير كنتبعكم. والله بعض المرات شي الفيديوهات اللي كنحطهم معكم راهم بالطريقة ديالكم اخوتي اللي كطلبوهم مني، كما قلتوا لي كما شاركتي معنا الفيديو ديال الزوج حمير على الربيع، حتى لما جيبي لنا زوج. ايوا تابعونا وغادي نسكي درك هادشي اللي كاين. شحال ما درت بهاد الزريبه منا كلها العجاج طير لها السدرة منايا والشراوط. شوف الشراوط مع البرد اشعل بهم النار، كلشي غادي نحرقو. القراعي جمعهم للبرد هنايا، شي القراعي الكراطن هاد الزريبه كاع، هاد الكراطن مشي شديتهم، مشى نشدهم نجمعهم مشى نحرقهم. هاد القراعي واغط الميكات، انا نقي الزريبه ديالي كاع ما نخليها هكا مزوقه بالميكات. وانا جاي من عارف شحال شده ديال الميكات الزريبه كي ولات. هاد منا غادي نجمع. ايوا كيما شفتوا معنا خوتي العزاز، هذه هي الجريدة ديال اختكم كريمة اللي راني كنشاركها معكم. قربوا من محمد شوية، قرب شوية وقفوا. والله الا خوتي مع العجاج لا الشباك هنا جمع لي كاع الكواغط والميكات، راني جمعت معها على الرمل ديال الميكات ديال الشكاير. لقيت زريبتي انا غادي نحرقهم، وراني نسقي الشجرة ديال الزيتون المشاهدين ديالي كما كتشوفوا معنا. شكرا لكم بزاف التشجيعات ديالكم اللي شجعتوني على هاد الزريبه وعلى هاد الجريدة. شوفوا الزيتونه ديالي خوتي راه كبرات، هي دارت الورقة، بينها لهم بينها نسقاها خوتي غير بالبيدو ديال الماء. هي دارت الورقة، هي كبرت. راه عندي غير بعض الشجرات اللي راه باغيين يعرفوا شحال عندي من شجرة، هي على حساب الماء خوتي انا سقيتهم. عاوتاني ندور منا عاوتاني نطلق هادي هنايا تسقى، راني غير بالبياده الكبار. الساعة محمد ياه غير عاود هادي هنايا خوتي حتى هادي غادي تسقيها. قربنا من البيضة محمد، الشجرة حتى هي كبرات تبارك الله يا المشاهدين. خلي شوية باش كلشي يبان مع المشاهدين ديالنا، حتى شي حاجة ما نخبيوها لكم. والله في الشر المتبعة قالت لي اختي كريمة ملي تكوني تشتغلي شدي. الشال ديالك. انا خوتي غير من نبغي نتصور ما نبينش عنقي، انا غير كنلويه كنكمل سالات التصوير راني كندير الشدة. اختكم كريمة دير العكسه اللي كاكم عارفين العقدة هنايا والخدمة. والله يعجبني الشال بحال هكا خوتي نخدم به. ايوا هذه البصله ديالي، ها هي البصله كبرات، راه هبلتني عليها خوتي واحد القلة. قرب على محمد روح. راك الكراس واحد قلنا خوتي الا خنقتني ولا هبلتني، كتجي كتشرح لي غير بالليل. جيت كنجري نقبضها، بغيت نذبحها ولا نبيعها ولا المهم نحيدها، ولكن كتجيني غير بالليل. نتمنى ما راهي تسير بالصافه او نخرج. كرافسه حتى ولات قداش مشات كلاتها لي. قرب هنا، قرب هنا تبع. الظل روح منا، الظل روح لهيه بعينه. لا الظل. والبصله خوتي اللي غير صافي الكرمة هي بقات لي عاوتاني هذه. شوفوا البصله قداش ولات، البصله تبارك الله كتصدق. كرمه ها هي حتى هي كبرات. ندور لهم شوف هاد البصله هنايا مع المشاهدات شحال ما الجريدة ولا ما فيها والو. شوفوا البصله خوتي، قرب من البصله، البصله سقيتها في الليل درتها في الكرمة وكبرات. هاد قلنا خصها غير اما تنقبض اما نعسها بالليل، تسرح لي غير بالليل وكلشي ضيعت لها الحواض. النعناع حتى هو كلات الشيبة كلشي كلات هاد. ايوا هذا ما كان اخوتي، وشكرا لكم بزاف والهلا يخطيكم علينا. هذا هو الجو في الطبيعة، وهادو هما اليوميات ديال اختكم كريمة، والهلا يخطيكم علينا. صوريني معاهم توتات كاع ما سقيتوهمش. غادي نرجعو نجيبو الفايش اخر، باقي لنا التوتات، باقي هاد الحوته وغادي نزيد لها شوية د الماء، وباقي ديك الكرمة، باقي لنا 3 توتات. ايوا درك غادي نولاو نسقيوها المشاهدين. حنا جبنا 2 ديال الفياجات ديال الماء وغادي نرجعو هاد النهار التسقيه. شكرا لكم بزاف، وهذا هو الفيديو ديال اختكم كريمة، نتمنى من الله يعجبكم وخليكم معنا وتابعوا الفيديو ان شاء الله الجاي ان شاء الله يا الحباب. وهذا ما كان.